الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الكرماء. بسم الله بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جلسه مغربية بلديه طبيعية 100%. اول مرة غادي نطوي رجلي، خاصني نبقى ندير هاد الحركات زعما مزيان. قالوا لك غير ما غاديش نقدر، غادي ندير شوية هكذا. المهم كتشوفوا عندي هادشي مغطي هنايا، ما عرفتش كيبان لكم، راه كيبان لكم. وما شاء الله الفول البلدي، هذا البلدي وهذا الرومي. ايوا دائما كيقولوا الصغير بلدي وهذا كبير، راه في بوسيار وفي الميدونه كبير. هذا تبارك الله حبات وخش من حبات، راه ما عرفتش يبان لكم، يكون كيبان لكم كبارين تبارك الله صلى على النبي. المهم الا غلطت صحوا لي الغلط، لان هادو فولات كبارين كيقولوا رومي والفول الصغير كيقولوا بلدي، والله اعلم. المهم راكم تما نعري لكم على هاد المفاجاة. واحد جوج ثلاثة، وندير هادي بعدا على رجلي هكا. يا اختي السترة غير مزيانه، اللهم استرنا في الدنيا وفي الاخرة يا رب العالمين. بحال شي مرا عندها 80 عام. هاد الطريقة تعلمتها عند اختي ام مليكة تيفي اللي مشيت عندها ديك الجهة ديالهم كسميتها، المهم تلفت ليا، يمكن مرة اخرى نفكر. المهم اختي مليكة تيفي راه معروفة عند المتتبعين، لان هي ما شاء الله كيعرفوها بزاف ديال الناس. عندها باش تعلمت وعندها باش نخط هكذا في الكوكوت. وغادي دابا نبدا. هذا الحليب اللي جبت على الفلاح طري، ودرت الطريقة ديال اختي مليكة، انا اتصلت بها وقالت لي الطريقة كيفاش ندير ليه، وراه درت له. دابا غادي نمخض. بسم الله على بركة الله، بسم الله، اللهم بارك وزد في ذلك، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. زوين الانسان هو كيمخض وفي نفس الوقت كيقول الاذكار وكيقول الاستغفار وكيصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. واول مرة غادي نعدلو في حياتي عند اختي مليكة، اكيد هي كانت وجداتو، انا غير بقيت كنمخض هكذا. ودابا انا درت الطريقة كاملة، ونتمنى الله سبحانه وتعالى الهلا يحشمنا. وإلا بغيتو الطريقة اختي مليكة تيفي خليوها ليا في التعليق نشاركها معكم. غادي نبقى نشارك معكم الوصفات ديالها بلديين طبيعيين، والله يجيبنا في الصواب مع اي واحد ان شاء الله. ونتمنى الله سبحانه وتعالى ما نكونوش ثقال على القلوب ديالكم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. إن شاء الله إن شاء الله ما نكون زعما هو غير بالعقل، أي حاجة الإنسان يديرها بالعقل ويتوكل على الله ويسمي الله في أي حاجة، راه زوين كتحضر البركة. ومبروك عواشركم، يدخل عليكم هذا الشهر المبارك ان شاء الله بالصحة والهنا. اللهم بلغنا شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، والله يعيننا على الصيام وعلى القيام وعلى صالح الاعمال ان شاء الله يا رب العالمين. ان شاء الله راه يبان لكم هذا الفيديو، لان اول مرة راني نصور هكا في الارض والكاميرا تبان لي شوية عالية، ولكن خير ان شاء الله. المهم ما غاديش نطول عليكم هذا الفيديو، انا غادي نستمر لان هذا خصو الوقت. مخاديه ما تمخد، مخاديه ما تمخد. الا راه بقيت جالسة حتى صافي يوجد اللبن غادي الفيديو يطلع لكم في الراس. وهادو شاركت معكم. زوين الانسان واخا في هاد البلاد الغربة يشري هاد الفول. هاد الفول راه كطيبي فيه طيبي به فول بوهاري، طيبيه هكذا نفز بطريقة فول بوهاري، ولكن ندير بالتشرميله حتى هو كيجي زوين. انا غادي النص غادي نهرسو ونحييو التقاليد ونحييو داكشي اللي بلدي كانوا يديروا جدودنا قديم. الحاجة اللي كانت قديم راه ما كانش بحالها، لا في الاكل لا في الشغل لا في كل شيء، لا في الحشمة لا في زعما فقدنا بزاف هاد الحوايج. نتمنى نرجعوهم لان هاد الحوايج زوينين والحاجة تقليدية. غادي الناس تجيهم، بعض الناس ما كنعممش، كيقولوا ما عرفوا شنو صحاب ليها، راه غير ميدونه وغير بوصيه، ولكن هادو هما باش كبرنا، وهادو هما اللي حلينا عينينا فيهم، وهادو هما الاساس ديالنا. الانسان احسن حاجة البساطة والتواضع، من تواضع لله رفعه. وانا من المحبين الحاجة التقليدية، وفي اقرب وقت ان شاء الله غادي نوري لكم شي حاجة ديال زمان زمان غادي نشاركها معكم. ايوا جا ما نوضني منا يا خوتي، جا ما نوضني، تك مبغاش يتنطفى، تك خاصني واحد afstandsbediening باش نبقى نحبس الفيديو بلا ما نوض. انا راه غادي نوض بعدا، نعرف كيفاش نوض، النوض عندي صعيب، نمشي ندرق من لهيه. ما تضحكوش عليا، ما تضحكوش. بسم الله بسم الله، نتكي على الجهة اللي صحيحه. الله يا ربي الله. المهم غادي نرجع معكم فيديو اخر ونكمل معكم اللبن ديالي. خواتاتي صافي راه راب، ها هو شتو كي راب تبارك الله الصلاة على النبي. غادي نوري لكم، ها هو ولا رايب، ها هو تشوفوا هنايا كيبان بحال الماء، وهذا الرايب. غادي نحيد شوية في الزلافه وغادي نوري لكم. اللي باغي ياكل الرايب غادي يحيد له شوية ديال الرايب ياكل، وديك الساعة تمخديه، ولا بغيتي تمخديه كامل تمخديه كامل. انا غادي نخلي شوية هنايا هكا، غادي ندوق منه هكا. دقت عند اختي مليكة عطات لي واحد الزلافه، هذا قالت لي راه مزيان فيه فوائد كثيرة. انا ما غاديش نحيد بزاف، انا ما كنعجبنيش بزاف، وحطيت هنا معليش. ها هو تبارك الله، هذا غادي تذوقيه كيكون رايب، وهذا اللي هنايا كيبان لكم ان شاء الله. ها هو هنايا غادي نمخضوه، غادي نسد الكوكوت، كنسدها ونبقى ندي ونجيب ندي ونجيب. المهم ملي وجدت اللبن غادي نوريه لكم. وهذا بغيتي تاكليه هكذا، بغيتي ديروا له شوية السكر. غندوق حداكم. بسم الله بسم الله. زوين ما شاء الله تبارك الرحمن. صافي المهم غادي نكمل معكم ملي وجدت اللبن ان شاء الله.